والله كي نقول لك نحن جينا من اول جمعه محضرين على الانتصار على 3 points ذوما، خاطر مستحقينهم بالحق، محتاجين ال 3 points ذوما. لعبنا تشوف attaque ب attaque وكنا مسيطرين وقت ما على الكره. ضيعنا deux buts début de match. هاك شفت اللي ضيع معناها ما تجيك فرص وما تماركيش، c'est normal باش تخرج يا خسارة يا nul، فهمت؟ حاولنا ننتصروا وجينا على 3 points. و d'ailleurs l'entraîneur وال président وكل معناها حتى نحن الجوارات بطبيعتنا 3 points ذوما لازمين على الاخر ومستحقين ال 3 points ذوما. ما ربحناش 3 points، شدينا 1 point، الحمد لله، خير من خساره، وان شاء الله الماتش الجاي ديما خير. الاجواء المشحونه في سوسة يعني ما اثرتش عليكم على تحضيراتكم ومو حتى على l'entame تاع الماتش؟ والله العظيم نحن ماني قلت لك جملة ما نتلفتوش نحن les coulisses اللي صايرين لبرا. نحن concentrés على الخدمة نتاعنا وعلى les matchs نتاعنا اللي نلعبوا فيهم. اللي صاير برا ولا ممكن حتى مش ما نسمعوش جملة شنو صاير برا. عندنا groupe solidaire و groupe يحب بعضهم. ان شاء الله نكملوا كيا وان شاء الله ال résultat ترجع ان شاء الله. مصعب، 4 سنين في كبر النجم، هنا بديت يعني تشد في ثنيتك مصعب ومردود معناها متميز، معناها ان شاء الله هذه نجم نقولوا nouveau départ تاع مصعب؟ ان شاء الله، puisque لقيت الحمد لله deux entraîneurs امنوا بيا وعطوني حظي ومعناها والناس تعرف كوره، تفهم كوره. صحيح باش نقول les entraîneurs اللي قبلوا معناها صحيح مقصر انا وهما منهم زاده. ان شاء الله واحد ديما يلوم ديما على روحه باش ديما يتحسن وديما يقدم القدام. الحمد لله لقيت deux entraîneurs معناها امنوا بيا، وان شاء الله انا match par match مانيش خايب فيهم. ان شاء الله نكمل نخدم على روحي وتشوفوا معناها مصعب خير من هكا زاد ان شاء الله. يعني شنو تقول للجماهير النجم ومعاهم زاد يعني المسؤولين القدامى يعني في ظل الظرفية الحالية معناها اللي تمر بها النجم؟ والله باش نقول لهم اي جمعيه، surtout الجمعيات الكبار، تمر بازمات هكا، يعني يقفوا مع جمعيتهم ويقفوا مع جواراتهم، ونحن وعلينا ال terrain نحن ما نخيبوهمش ونعطيو maximum. وان شاء الله ماك تعرف الشد يزمه تنفرج، ان شاء الله الماتش الجاي باش نحاولوا ننتصروا وترجع الروح على الانتصار وترجع الفريق كما يلزم النجم ان شاء الله. ميرسي، عايش خويا.